شنو؟ صايرين احوال، سيارة جديدة. تقول على الخير والبركة. يابا على الخير والبركة، بس اهم شيء فحصتيها؟ يا فحص. ليش هو اكو واحد يشتري سيارة بدون فحص؟ عيني، مركز كار اكس راي للفحص الشامل للسيارات موجود نزلة وزارة المالية، مسؤول عن فحص السيارة من الدعامية للدعامية. وين صاير هذا؟ نزلة وزارة المالية مقابيل جامع ملا حويش. تندلي؟ اكيد. امشي يلا خلينا نروح. يلا مشينا. قولي. السلام عليكم. شلونك استاذ؟ عندنا هاي السيارة اللي نفحصها. العفو، شو يتضمن الفحص؟ يتضمن فحص البدي، صبغ، تبديل قطعة إذا تجارية أو أصلية، مطابقة للسيارة أو لا، كبارد إذا تكحيلات أو شخوط أو رأس عاف. بالنسبة للجير ماكينة، تشيك المنظومة الكهربائية بالكامل، بالإضافة إلى الإيرباكات، الماكينة أو الجير إذا مفتوح أو بها مشكلة أو بخار أو تدخين. بالنسبة للشواصي، أكو جيك نعلقها ونباوع للشواصي، اللغوت، التكم، كلها بالكامل إذا أكو قطعة من الخلفية، جاز تكم، شواصي، اللغوت، كلها. حلو، عشتي. يلا بلش. إن شاء الله، استريح. مركز كار اكس راي للفحص الشامل للسيارات، نزلة المالية مقابل جامع ملا حويش، حي المستنصرية، مركز مضبوط وثقة 100%.